عليكي. يلا سهري، عن إذنك لازم روح. ما حدا رح يعرف أبداً إنه موته كان ضمن خطتنا أنا وياك، وأنا بوعدك بهالشي. مشان هيك أنا جبت لك هدية، هذا الشال الحلو. تفضلي. رضاي عليكي. ميت، ميت، خلص ميت، بكفي، اتركيه. أنا قرفانة من حالي. هاد الزلمة هو اللي قتل أبي، وأنا أخذت الرضا منه وقبلت هديته وما قدرت أحكي ولا كلمة قدامه. خذلت أبي وما قدرت آخذ حقه. أكيد أبي بيكون زعلان مني. حاسة حالي خذلت أبي لأني ضليتني ساكتة لهداك الزلمة وما انتقمت منه. اسمعي. هو كان اسمعيني، أنت لساتك لهلأ البنت اللي أبوها بيفتخر فيها كتير. هو فخور فيك، أنت ما عملتي أي شيء يخذله ومستحيل تشوهي سمعته أو تزعليه منك. لهيك لو سمحتي حاولي تهدي حالك مشان تقدري تكشفي الحقيقة وتعرفي المجرم. لو سمحتي تعالي معي. ما بدي روح. ميت، ما بدي روح معك. اسمعيني، اعملي مثل ما عم قلك. رح تجي معي بكيفك ولا باخدك حمل؟ خليكي قوية ميت، ما لازم تخسري شجاعتك بهالظروف الصعبة. تعالي معي. يلا. كثير تعبان، رقصت كثير اليوم.